السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة ومعاكم تامر. لو أنت عندك قناة على اليوتيوب ولسه مبتدئ لازم تشاهد الفيديو ده، لأنه هيساعد القناة بتاعتك إنها تحقق الشروط في وقت قصير جدا، وما تنتظرش أي شروحات تانية أو أي أفكار تانية، لأن الحلقة دي مهمة جدا ومصيرية للقناة بتاعتك. فلازم تتابع الحلقة دي للآخر، وكمان في حلقات أخرى هتساعدك على إنك تحقق الشروط إن شاء الله في أسرع وقت ممكن. بس لازم تتابع الشرح بتاع الحلقة دي والحلقات القادمة إن شاء الله. أهلا بكم مرة تانية. طبعا أنا بيجيلي أسئلة كتير على التعليقات في اليوتيوب، وكمان ناس بتكلمني من أصحاب القنوات المبتدئة حتى القنوات اللي مفعلة الربح. بيقولوا لي القنوات بتاعتنا بنرفع فيها فيديوهات باستمرار، وللأسف الشديد ما بنقدرش نحصل على مشاهدات. ده بالنسبة للناس اللي مفعلة القنوات بتاعتهم. أما القنوات المبتدئة اللي لسه بادئة تعمل قناة، بتتكلم برضو إن مفيش فيه مشاهدات ومفيش فيه مشتركين. طيب النهاردة هيكون عندنا الحل الجذري للموضوع ده، سواء كان عندك قناة عايز تحقق فيها الشروط أو قناة عاوز تربح منها ومحقق فيها الربح. بإذن الله النهاردة هنتكلم عن موقع كنز بمعنى الكلمة، كنز للقنوات اللي عايزة تحقق ربح، وكنز للقنوات اللي عاوزة تحقق الشروط 1000 مشترك وال4000 ساعة في وقت وجيز جدا. فبالتالي لازم تتابع معايا الفيديو للآخر. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موقع جوجل أدورد. موقع جوجل أدورد النهاردة في الحلقة بتاعتنا هنشرح كيفية تسجيل الدخول على موقع جوجل أدورد بدون حملة إعلانية. والمفاجأة كمان إن أنت هتقدر تدخل على الموقع ده من خلال الهاتف بتاعك. الموقع ده في ناس كتير ما بتقدرش تشتغل عليه من خلال الهاتف، لأن الموقع ده بيشتغل على الهاتف يعني مش مظبوط. ولكن أنا اكتشفت حل للموضوع ده، وهتقدر تشتغل من خلال الموبايل بتاعك على موقع جوجل أدورد، وكمان تقدر تعمل تسجيل دخول عليه بكل سهولة. فإن شاء الله هشرح إزاي هنشتغل على الموقع ده بكل سهولة من خلال الهاتف، ويلا نبدأ الشرح بتاعنا. طبعا في نقطة مهمة جدا أنا ما ذكرتهاش في المقدمة. إحنا لازم نعمل تسجيل دخول على موقع جوجل أدورد باستخدام الكمبيوتر علشان نقدر نعمل حساب بدون حملة إعلانية. لو إحنا جربنا نعمل الموضوع ده على الموبايل مش هيجيب لنا الاختيار بتاع بدون حملة إعلانية. فعلشان تبدأ تعمل الحساب لازم نستخدم جهاز الكمبيوتر. أول حاجة هنكتب هنا جوجل أدورد، وبعدين هننزل نختار النتيجة التانية من البحث، ونيجي فوق هنا نختار تسجيل الدخول. فهيفتح معانا الصفحة دي، ولازم نتأكد ان احنا معانا حساب جيميل. وبمجرد ان احنا ندخل على الصفحة دي هيجي لنا حاجة تحت هنا، التبديل الى الوضع المختص. نضغط عليها وننتظر. هننزل تحت كده هنلاقي فيه عندنا جملة مكتوبة إنشاء حساب بدون حملة، هنضغط عليها. وبعد كده هنا بيقول لنا البلد مصر وكل حاجة والعملة بالجنيه، نقول له إرسال. وبعد كده بيقول لك استكشف حسابك،
بنضغط عليها فبينقلنا للصفحة دي. كل اللي علينا دلوقتي ان احنا هنروح لعلامة المفتاح اللي موجودة فوق ونروح على الاختيار أداة تخطيط الكلمات الرئيسية، نضغط عليها. تمام، نقول له هنا اكس، وبكده احنا عملنا حساب على جوجل ادورد بدون حملة اعلانية وبشكل مجاني. طبعا احنا ممكن ندخل دلوقتي على الكلمات الرئيسية ونبحث عنها من المنطقة دي. يعني احنا نرجع تاني كده، نختار اكتشاف كلمات رئيسية جديدة ونضغط على السهم ده ونبتدي نكتب الكلمات اللي احنا هنبحث عنها. طبعا احنا بعد كده هنشتغل على الموبايل، وانا هقول لكم ازاي على الموبايل، لان الموقع ده تقيل جدا جدا ومش هينفع نشتغل فيه على الموبايل. ولكن انا اكتشفت ميزة موجودة في متصفح كروم نقدر من خلالها ان احنا نستخدم الموقع ده بكل سهولة ويسر. بس طبعا لازم نعمل تسجيل دخول من خلال الكمبيوتر علشان نعمل حساب بدون حملة إعلانية وبشكل مجاني. خلونا نستكشف بعض الكلمات اللي احنا ممكن نشوف الناس بتبحث عنها ازاي. وليكن مثلا كلمة جوجل، ونضغط في مكان فاضي كده علشان يظهر لنا بالشكل ده، وبعدين نكتب كلمة ادورد ده على سبيل المثال. طبعا لو في قناة طبخ ممكن تكتب كيك، الطبخة اللي هي عاوزاها، الحلويات، الأسماك، أي عنوان، حتى الكلمة اللي انتوا بتستخدموها دايما، الروتين اليومي وغيرها من الحاجات دي. وأي حد بيستخدم طبعا برامج أندرويد بيبتدي يكتب كل الكلمات اللي بيبقى عليها العنوان بتاع الفيديو. طيب احنا كتبنا الكلمتين دول وعاوزين نشوف الكلام ده هيكون شكله عامل ازاي في البحث. ولكن قبل ما نبتدي نضغط على الحصول على النتائج بنختار اول الاستهداف بتاعنا. موجود عندنا هنا مصر، فاحنا هنضغط عليها وهيودينا هنا للخريطة بتاعتنا. طبعا احنا لازم نروح لحاجة في استوديو اليوتيوب اسمها الجمهور. بنشوف الجمهور اللي في القناة بتاعتنا بيشاهد القناة من أي بلد، ونبتدي نكتب كل البلدان في المكان ده. وليكن مثلا نكتب هنا السعودية، وبعدين نختارها كده ونكتب المغرب. تمام، المغرب، ونكتب أيضا الجزائر. تمام، ونقول له حفظ. هو دلوقتي ضاف لي البلدان اللي بتشاهد لي القناة بتاعتي. طبعا كل واحد بيبقى عنده بلدان كتير، بس بيشوف أكتر نسبة مشاهدة من أي بلد وبيبتدي يضيف البلدان دي، وبعد كده بنضغط على الحصول على النتائج. فإحنا هنا زي ما احنا شايفين ظهر معانا النتائج. عندنا كلمة جوجل زي ما احنا شايفين بيقولك متوسط عمليات البحث الشهرية من 1,000,000 ل10 مليون شخص بيبحثوا عنها شهريا. شايفين يا جماعة؟ يعني كلمة جوجل لوحدها كلمة استثمار لأي فيديو انت بتعمله. عندنا كمان في حاجة هنا اسمها عرض سعر ظهور الإعلان أعلى الصفحة في النطاق المنخفض. الكلمة دي الضغطة فيها بتكون ب7 جنيه 72 قرش، وفي النطاق المرتفع بتكون ب153 جنيه. فطبعا ده حاجة جميلة جدا. ولو احنا نزلنا تحت كده شوية، كل ما ننزل هنلاقي مجموعة من الكلمات اللي عليها نسبة بحث، وليكن الكلمات دي من 1000 ل 10,000، بس عليها نقرات عالية جدا. فمش شرط انت تركز على النقرات اللي عليها نسبة ربح عالية، الشرط انك تركز على الكلمات اللي عليها
متوسط عمليات بحث شهرية عالية، بما انك لسه بادئ في القناة بتاعتك وعاوز تحقق الشروط. واحنا دلوقتي هننتقل للموبايل علشان برضو اوريكم احنا ازاي هنشتغل على الموبايل من الموقع ده. يلا بينا نروح للموبايل. واحنا دلوقتي على الموبايل بتاعنا، اول حاجة هنفتح تطبيق كروم ونروح للثلاث نقط اللي موجودين فوق دول ونروح على الاعدادات. بعد كده هننزل تحت على حاجة اسمها إمكانية الوصول، ونروح جايين فوق عند المؤشر ده ونخليه على الآخر كده. ولو كان العلامتين اللي تحت دول متفعلين هتشيل من عليهم علامة الصح، وبعدين ترجع تاني. لازم تعمل الخطوة دي علشان تقدر تشتغل على الموقع ده على الموبايل، لأن انت لو ما عملتش الخطوة دي هتواجه صعوبات في التعامل في الموقع ده. طبعا كل اللي علينا دلوقتي ان احنا هنكتب جوجل ادورد، وبعدين هننزل تحت كده شوية ونختار اعلانات جوجل تاني نتيجة بحث. بعد كده هنروح للثلاث نقط اللي موجودين فوق دول ونروح نختار العرض بإصدار سطح المكتب. بنيجي فوق هنا نختار تسجيل الدخول. طبعا احنا مسجلين على الكمبيوتر بنفس الايميل ده، فمش هنواجه اي مشاكل خالص. زي ما انتوا شايفين يا جماعة فتح معانا بكل سهولة. كل اللي علينا دلوقتي ان احنا هنروح للمفتاح اللي موجود فوق ده، وبعدين نختار حاجة هنا اسمها التخطيط، وبعدين نروح لأداة تخطيط الكلمات الرئيسية من هنا. وزي ما انتوا شايفين فتح معانا نفس الصفحة اللي كانت على الكمبيوتر. كل اللي علينا دلوقتي ان احنا هنختار الكلمات الرئيسية الجديدة من المربع ده ونضغط على السهم ده. بعد كده هنكتب كلمات مفتاحية، وليكن مثلا كلمة كيك. تمام، ونضغط في مكان فاضي فوق هنا كده علشان الكلمة تبقى باللون الأزرق كده بالظبط. وبعدين نضغط تاني ونكتب كلمة روتين يومي، وبعدين يا إما نضغط على في مكان فاضي أو نضغط على كلمة الذهاب في الكيبورد. وبعدين احنا لو عايزين نستهدف الدول بتاعتنا، احنا قلنا هنا موجود كلمة مصر اهي في المواقع، بنضغط على كلمة مصر كده وبنختار جميع الدول اللي احنا عاوزين نستهدفها. مثلا السعودية، نختار السعودية، نقول له استهداف ونقول له حفظ، وبعدين نقول له هنا الحصول على النتائج، ونضغط على علامة الاكس اللي في الجنب هنا جنب كلمة تحسين علشان يبان معانا الشاشة كاملة. زي ما انتوا شايفين يا جماعة الموقع شغال على الموبايل بكل سهولة، والكلمات موجودة قدامنا زي ما احنا شايفين. فاحنا عندنا هنا كلمة كيك بيبحث عنها من 10,000 ل100,000 شخص شهريا، والروتين اليومي بيبحث عنه من 1000 ل10,000 شخص شهريا، وهكذا. وفي عندنا هنا البان كيك وطريقة عمل الكيك وطريقة عمل الكيك، وزي ما انتوا شايفين كل الكلمات دي لازم تستخدموها لو انتوا بتعملوا مثلا طبق عن الكيك. طيب ممكن نستخدم كلمات تانية. بنيجي فوق هنا كده، طبعا اللي بيحصل ده عادي، هنشيل الكلمات من الاكس كده ونكتب مثلا قرآن ونضغط الذهاب ونكتب قرآن كريم تمام، ونقول له الذهاب، وبعد كده بنقول له الحصول على النتائج. زي ما انتوا شايفين هنا يا جماعة كلمة قرآن بيبحث عنها من 100,000 ل1,000,000 شخص شهريا. وزي ما انتوا شايفين في الجنب هنا
أسعار النقرات للكلمة دي 31 جنيه في النطاق العالي، وفي النطاق المنخفض 16 قرش. ولكن احنا عندنا هنا شايفين قرآن كريم 100,000 لمليون، وزي ما انتم شايفين وصور قرآن وقرآن كريم قراءة وقرآن كريم مكتوب، وكل الكلمات اللي مش هتخطر على بال أي حد. فطبعا الموقع ده مفيد جدا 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 لكل القنوات اللي شغالة على اليوتيوب، وأيضا مفيد لكل المدونات والمواقع اللي موجودة على بلوجر. بعد ما اتعلمنا نعمل إنشاء حساب على جوجل آدورد بشكل مجاني بدون حملة إعلانية، وقدرنا كمان إن احنا نبحث على الكلمات الدلالية أو الكلمات المفتاحية اللي عليها نسبة بحث عالية، ناس هتسألني وتقولي خلاص احنا جبنا الكلمات، طب احنا دلوقتي هنستخدم الكلمات دي ازاي في تصدر محركات البحث؟ كل ده هنعرفه ان شاء الله في الفيديو القادم، فلازم تتابعوا الحلقات الجاية كويس جدا علشان احنا هنركز على كيفية تصدر محركات البحث بطريقة سهلة جدا جدا جدا، وازاي نحصل على المشاهدات ومشتركين ان شاء الله في القناة بتاعتنا. وفي نهاية الحلقة بتاعتنا ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس على الكل وتدونا لايك، وسلام.